مش محتاجين نقول ان ادوارد ميرفي هيجري وراكم انتوا ورفعت اسماعيل يوم القيامه على اللي عملتوه في قوانينه. في مسلسل ما وراء الطبيعه دكتور رفعت اسماعيل كان باني حياته كلها على قوانين ميرفي اللي هو اصلا ميرفي ما كانش يقصدها. القوانين كلها دكتور رفعت اسماعيل عدل عليها على مدار المسلسل، بل وغير بعضها، رغم انه قال في بدايه المسلسل انه مقتنع تماما بقوانين المهندس ميرفي. مين ميرفي ده اصلا؟ بتوع الحديدة. ادوارد ميرفي مهندس عسكري امريكي شغال في بحوث الامن والسلامه التجريبيه، وحكايته مع القانون اللي اتسمى على اسمه بدات في قاعده ادواردز الجويه. اثناء تجربه بتقيس مدى تحمل الجسم البشري لدرجه التسارع والتباطؤ، في فني عمل غلطه بسيطه في التوصيلات، والفني فعلا كان شايف ان الغلطه غلطه بسيطه ما فيهاش مشكله يعني. ميرفي في الوقت ده اتنرفز جدا وزعق وهو بيقول قانونه الاول ان لو هناك احتمال لحدوث خطا ما فسوف يحدث. ودي بتفكرني بنظريه الموتوسيكل اللي مركبش ما وقعش. وعندك قانون ميرفي الثاني، إذا تركت الأمور على عواهنها فسوف تنتقل من سيء إلى أسوأ. عادي يعني، القانون ده بشوفه كل يوم في عدم ترويق القطي. ولا القانون الثالث بقى، يستحيل تحصين أي أمر ضد الأغبياء لأن غباؤهم مبدع. عندك كام إكس في حياتك؟ الحقيقة إن قانون ميرفي مش بتاع ميرفي أصلا، وهو ما قصدش إن هو يخليه قانون، بس اللي حصل بقى في لقاء صحفي مع أحد فنيين قاعدة إدواردز الجوية، قال الفني قانون ميرفي هو اللي كان بيخلي معايير الأمن والسلامة دايما عالية، والأمريكان مش زينا. قال لك حاجة بتعلي الأمن والسلامة؟ ده اسمه إيه ده يا عم الحاج؟ ميرفي. ومن هنا اتشهر القانون، حتى ان ناسا اعلنت تبنيها للقانون ده اللي هو عافيه كده. ميرفي ذات نفسه كان شايف القانون تافه وحاول يعدل ويضيف عشان يخليه قانون عليه القيمه، ده من وجهه نظره يعني. ولكن القانون بقى له تعديل كمي تبع ميكانيكا الكم، استغفر الله العظيم يا رب، وخد سكه تانية خالص. حتى تلاحظ في افلام من نوعيه انترستيلر او فيلم انترستيلر ذات نفسه كان بيلقح على قانون ميرفي من وقت للتاني، حتى ان البطل كان مخلف بنت اسمها ميرف، واللي بالمناسبه ما كانتش فرحانه اصلا ان اسمها ميرف لانها كانت عارفه ان ده نسبه الى قاعده ميرفي، كانت فاكره نفسها غلطه كانت محتمله بس جت الدنيا وخلاص. في النهايه اللي قاله ميرفي يعتبر قول مقصور، مثل يعني، مثل او قانون، ممكن اي حد فينا يعمل القانون او المثل بتاعه. كلهم خاينين، كل ما يبقى عندي مناسبه بيطلع لي حبايه. بس حلاني بقى على بال ما القانون بتاعك يتشهر زي قانون ميرفي. قانون ميرفي كان مثل عادي، لكن الظروف خلته قانون، وبكده قانون ميرفي تقريبا هيبقى اتحقق وجوده بتفسيره. يفرق في ايه هو عن عظمه السول سميح في فيلم عبود على الحدود لما وقفوا في حقل الالغام وقال لهم قانونه العظيم اي حاجه تلوشك سيبها تلوشك. نفس الشيء ولكنكم تحبون ميرفي. تحت اللايك والشير والكومنت هتلاقي المصادر، ومحتاجين حد امين يحفر. ده زمن الانبهار، ده جد ومش هزار، خلي مودك عالي وخليك دايما في الانتظار، واللي يقولك فكرة جديدة قول له فرصة سعيدة، ده الجديد والمفيد عند بتوع الحديدة. بتوع الحديدة بتوع الحديدة